ألم يقل عليه الصلاة والسلام لو أنكم تتوكلون على الله، حديث عمر، حق التوكل لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. الدنيا هانت، ولهوانها أعطاها الله المؤمن والكافر، وأما الآخرة فعزت فلا يعطيها سبحانه إلا من أحب. وتأمل في قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أنس: ومن كانت الدنيا همه شتت الله شمله وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. ومن كانت الآخرة همه جمع الله شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة.